احنا نقول له الخميني. الخميني يجوز يزعل من كلمة دجال، الدجال مربع. راح تطلعون انتم مفصولين من الحزب، قسما بالله. اللي اسمع همسا يحكي ويا مواطن عراقي او بعثي الا اطر بيدي اربع وصل. سمعتوا زين؟ لكم ولا اطلعوا. انا على الله ابغى الشوارب. بس كل واحد يقف بوجه الثورة يصير 1000، يصير 2000، 3000، 10,000، أقصقص رؤوسهم بدون ما يرجف، ما ترجف شعرة واحدة مني.